السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد ليبيزود جديدة، السيزيام ايبيزود في الفيسكاليتي. دونك هاد ليبيزود غتكون هي اخر ايبيزود في الشابيتر 2. دونك افون دو كومونسي غادي نقول لكم بلي هاد البارتي شون دابليكاسيون راها تري امبورطون باش هاد الكور ديال اليوم، باش نعرفوا البروراتا وباش كيفاش نحسبوا البروراتا. دونك aujourd'hui on va traiter هاد الشابيتر اللي تري امبورطون ديال البروراتا. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديوهات اللي فاتوا، ويلا نبداو هاد الشابيتر. دونك اول حاجه قبل ما نبداو خصنا نعرفوا لي كونديسيون جينيرال دو ديدكسيون، باسكو هاد البروراتا كتكون متعلقه خاص بلي ديدكتيبيليتي ديال التيفيا، خاص ديك لي شوز اللي عندك الحق انك تريكوبيري التيفيا عليهم. دونك بارفوا كنجبرو شي واحد كيخدم افيك عنده دي زوبيراسيون في الشركه ديالو، كيدير دي زوبيراسيون امبوزابل، دي زوبيراسيون اكزونيري، يعني تما كتدخل هاد البروراتا باش نعرفوا شحال التيفيا ريكوبيري على شي ماتيريال. حنا غادي نشوفوا لي كونديسيون ديال الكونديسيون جينيرال لهاد الديدكسيون. Donc, pour pouvoir effectuer la déduction de la taxe payée en amont à leurs fournisseurs, les ajustis doivent remplir toutes les conditions suivantes. Donc, les conditions générales à la déduction qui connaissent avec un droit de déduction, les biens acquis concurrents à des opérations imposables ou exonérées avec droit de déduction. Donc, on a vu dans la vidéo رقم 3, je pense. شفنا les opérations exonérées, شفنا les opérations imposables. donc غير كتذكير صغير وبسيط وبسرعه. دونك شفنا لي زوبيراسيون امبوزابل بحال لي في المجال ديال الاندستريال، المجال ديال الكوميرسيال، لي زارتيزانال، لي كوميرسون، ولكن لي كوميرسيون avec condition qu'on chiffre d'affaires supérieur à 2 millions. شفنا les exonérations sans droit de déduction، شفنا les matières nécessaires pour la vie بحال المواد الأولية للحياة، شفنا l'export بالنسبة l'exonération sans droit avec droit de déduction. شفنا الريجيم ديال السسبونسيف اللي داخل حتى هو في les exonérations، عطينا المثال ديال l'export. وكذلك شفنا في ديك الفيديو نيت لي زوبيراسيون اور شون بحال لوايي نو ديور اللي ما مفرشينش. شفنا لونسينيومون حتى هو اور شون ديال لابليكاسيون. دونك هادو كاملين باش تفكروهم مزيان باش تسهل علينا الخدمه في هاد التيفيا. دونك les opérations taxables sont exclusivement affectées à l'exploitation. La TVA ayant grevé l'opération taxable n'est pas exclue du droit à déduction. Ces exclusions sont précisées dans l'article 106. Donc هنايا هادشي كامل اللي قلتو انا راه يعني كتذكير في داكشي اللي داز في فيديو نيميرو 3، غير باش نعرفوا لا دات ديال droit ديدكسيون منين جات، زعما امتى جات. هي جات باغ لا لوا دو فينانس ديال 2014. دونك 2014 بدا لنا هاد droit ديدكسيون، كاين عندك الحق انك تريكوبيري التيفيا ديالك qui est encore en application en 2020. Elle s'applique à tous les biens qu'ils soient amortissables ou non. دونك كيطبق على جميع المنتوجات اللي من طبيعة الحال عندهم لا droit ديدكسيون. هاد لي بارتي كنزيدهم لكم غير باش الا كان الامتحان كيو سي ام تكونوا عارفين هاد لي بارتي. نكملوا. عندنا واحد الغومارك اللي تري امبورطون قبل ما ندوزو للبروراتا، خصنا ضروري ندوزو منها. دونك عندنا في الارتيكل 106 عندنا واحد الكا ديال n'est pas déductible la taxe ayant grevé les achats, travaux ou prestations de services dont le montant dépasse 5000 dirhams par jour et par fournisseur, dans la limite de 50 000 dirhams par mois et par fournisseur. هنايا الناس اللي كيخلصوا اون اسبيس، الناس كنمشي اخر كيخلص اون اسبيس، فهو ما عندوش الحق انه يريكوبيري التيفيا اذا فات اون اسبيس على 5000 درهم. اخر مثلا مشى خلص مليون درهم اون اسبيس على واحد الماتيريال، وجا كيقول لمسيو شافون عطيني لا تيفيا ديالي، رجع لي بغيت نريكوبيري التيفيا. كيقول له باش خلصتي؟ كيقول له اون اسبيس. يقول له اذا عاد ريكوبيرا غير على 5000. شوف انت خلصتي مليون على واحد الماتيريال، يعني ما عرفش التيفيا شحال هي بالضبط، ولكن
كتحسب الطيفية غير من 5000 درهم، حيت عندك الحق تخلص اون اسبيس 5000 درهم باغ جور اي باغ فورنيسور. وإلا كنتي كتخدم الشهر، عندك الشهر خصك تخلص فيه 50000 درهم باغ جور, par mois et par fournisseur. Dont le règlement n'est pas justifié par chèque barré non endossable, effet de commerce, moyen magnétique de paiement, virement bancaire, procédé électronique ou par compensation avec une créance. Donc ما خصكش تخلص en espèces، كاين تخلص بشيك بانكير، خلص بلي فيرمون بانكير، بروسيدي الكترونيك. المهم ما تخلصش الا كان الثمن ديال شي ماتيريال فايت 5000 درهم، دونك ما تخلصش اون اسبيس. هاد المانيير علاش داروا هاد الطريقه؟ pour décourager les paiements en espèces, donc d'inciter au paiement par des procédés qui permettent la traçabilité des opérations et facilitent donc le contrôle fiscal. donc هاد الطريقه داروها باش ما يشجعوش على الخلاص اون اسبيس. علاش؟ باش يسهلوا التسيير ديال القانون الضريبي، وما يكونش فيها واحد العشوائيه، حيت اخر مثلا غادي يخلص ب 1 مليون واحد الماتيريال وغيجي يقول انا خلصته ب 2 مليون، يعني ما كاينش شي حاجه ملموسه. دونك لهذا الدوله ما كتشجعش على الخلاص اون اسبيس. اتونسيون، كنا في 2016 حتى 2018، يعني 2016 17 18 لا ليميت اللي كانت عندهم في الخلاص اون اسبيس هي 10000 درهم باغ جور اي باغ فورنيسور، واللي كيخدم بالشهر كانت عنده 100000. دونك هنايا هاد الفكره هادي علاش زادوها. بارفوا كيقول لك كيعطيك واحد لوبيراسيون او تيتر ديال 2016 ديال 2016 وكيقول لك هو خلص داك الماتيريال اون اسبيس، اعطى مثلا 100000 درهم في 2016. اذا كان باغ موا يعني في الشهر كامل خلص 100000 درهم باغ موا وباغ فورنيسور واحد الفورنيسور، فهاديك الساعه كتجي كتحسب نتينا الطيفيه عادي. ولكن اذا قال لك مثلا هو في 2019 خلص 100000 درهم، دونك انت كتجي كتحسب الطيفيه ديالك على حساب 2016 على حساب القانون الجديد 50000 درهم، يعني باغ موا اذا كان، اما اذا كان باغ جور كتحسب 5000 درهم. اتونسيون، هاد لي شيفر هادوما كيكونوا تي تي سي، باسكو الخلاص اون اسبيس دائما كيكون تي تي سي، لاسبيس كيكون تي تي سي. غادي نشوفوا واحد الترافو ديريجي في الفيديو اللي ماجي، ان شاء الله غتفهموا هاد البياج اللي كيداروا في هاد لي زوبيراسيون. عندنا واحد تيدي اللي تري امبورطون خصكم تشوفوه. غادي نكمل. عندنا شفنا في الفيديو اللي داز الصول ديال ديكلاراسيون تي في، شفنا معاها الريغولاريزاسيون، ما درناش واحد ليكزامبل. دونك حنا غادي نديرو واحد ليكزامبل على الريغولاريزاسيون باش تفهموها. Considérons une entreprise dont l'activité est imposable à la TVA sous le régime de l'encaissement ou de déclaration mensuelle, et donc ayant droit à déduction. L'entreprise à qui donc هاد l'entreprise l'activité ديالها imposable وكتعتمد على الرégime d'encaissement ou de déclaration mensuelle. Donc l'entreprise a acquis en mars 2017 un immeuble versé TVA correspondante qui était 200,000. دونك هاد لونتربريز شرات واحد ليمابل في 2017 مارس 2017 وخلصت عليها التيفيا ديال 200,000. هادي خاص تيفيا ماشي الثمن ديال ليمابل، هادي خاص ديال التيفيا. L'entreprise ensuite récupérait la TVA de ce montant en déduisant dans ses déclarations de la TVA correspondante. دازت واحد شويه مشات هاد لونتربريز ريكوبيرا التيفيا ديالها كامله، هادشي كامل رجعاتو. Considérons le cas ديال حنا هادي غير افتراض ان هاد لونتربريز revend cet immeuble en juin 2020. Une régularisation par défaut de conservation s'impose car elle n'a pas conservé l'immeuble pendant 10 ans. Donc في الريغولاريزاسيون شفنا هادي في الكونطا في الاس 1 شفنا هاد الريغولاريزاسيون او الاس 2، المهم شفنا هاد الريغولاريزاسيون. دونك الريغولاريزاسيون فاش ما كتبقاش حتى كدوز 10 سنين. انت مثلا شريتي، باش نفسر لكم هاد 10 سنين، انت مثلا شريتي واحد الماتيريال، شريتو وريكوبيري التيفيا ديالك في 2017 2027 بغيت تبيعو، دونك كتكون دازت 10 سنين من حقك تبيعو، ولكن ما تصيفط لا تيفيا لا والو. ولكن اذا كانت باقا ما كملتش ل10 سنين فهاديك الساعه خصك تحسب الريغولاريزاسيون شحال غترجع
المسيو نشاو شحال ترجع للتريزور بوبليك. Elle doit donc rendre une partie ديال TVA récupérée au trésor public. خصها ترجع واحد البارتي ديال TVA اللي كانت رجعاتها من الاول هي خصها ترجعها للتريزور بوبليك. Quel est alors le montant de la régularisation. باش نزيد نقول لكم حاجه اخرى علاش زعما جات هاد الريغولاريزاسيون باسكو نتا غتشري واحد الماتيريال ب 1 مليون درهم غترجع التيفيا ديال 200,000 مثلا 200,000 غتخلصها ومن بعد غترجعها مع عند التريزور بوبليك يلاه غترجعها غتبغي تبيع ديك ليمابل. دونك هي كتشجع على انك تستثمر في ديك المشاريع ديالك ماشي باش انك غتجيب واحد الماتيريال مثلا يلاه شريتو غتريكوبيري التيفيا ديالك غتخلصها ومن بعد غتريكوبيريها. يعني انت غتقول مع راسك علاش هي غتخلصها ومن بعد غتريكوبيريها. يعني هذا واحد قانون ضريبي يعني ضروري خصها تخلص التيفيا تتكمل 10 سنين فما كيبقاش الا ما كملتش 10 سنين وبغى يبيع ديك الماتيريال فراه كيرجع واحد البارتي ديال ديك التيفيا ريكوبيريها. كيفاش كنحسبوها؟ دونك دابا نحسبوا الريغولاريزاسيون شحال غتكون. Pour cela, il faut déterminer le nombre d'années ou fractions d'années écoulées depuis la date d'acquisition en prenant en compte que l'année d'acquisition, de cession ou de retrait du bien immeuble est considérée comme une année entière. اول حاجه خصنا نديروها هي نحسبوا شحال دوزت هاد ليماب شحال دوز عند واحد الشركه. دونك حنايا كنحسبوا في هاد لوكا كنحسبوا النهار اللي كتشراه يعني العام اللي تشرات فيه كنحسبوه كامل كانه عام وكنحسبوا العام اللي غادي نبيعوها فيه كامل بلي راه عام. دونك حنا شريناها في 2017 يعني غادي نحسبوا هذا كامل وخا شريناها في مارس 2017 غادي نحسبوه عام. حنا غادي نبيعوها في جوان 2020 يعني غادي نحسبوه عام. دونك عندنا عامين دوزاتها عندنا هاد ليمابل. عاد كنزيدو ما بين 2017 2020 عندنا 2018 2019 دونك 4 سنين يعني باقي خصها 6 سنين باش تكمل 10 سنين. دونك غادي نحسبوا الريغولاريزاسيون انطلاقا من 6 سنين ماشي من 4 سنين. لو ديفو دو كونسيرفاسيون كونسيرن هو 6 سنين pour compléter 10 سنين. دونك لو مونطون ديال الريغولاريزاسيون شنو هو؟ كنشدو ديك التيفيا اللي ريكوبيريناها كنضربوها في 6 على 10. كون كان مثلا هاد لونتربريز باقي لها غير عامين وتكمل 10 سنين دونك كنجيو هنايا كنضربوها كنديرو 200,000 مضروبه في 2 على 10 يعني شحال باقي خصها باش تكمل 10 سنين ماشي شحال دوزت عندها. دونك المونطون ديال الريغولاريزاسيون هو 120,000 يعني هذه خصها ترجعها. ديكلاراسيون او تيتر دو موا جوان هذه خصها تدخلها في الديكلاراسيون ديالها. سي ان مونطون كو لونتربريز دوا روندر او تريزور بوبليك. هذا المونطون راه خصها ترجعو للتريزور بوبليك وخصها ديكلاريه في لو موا جوان. وهي او تيتر دو موا جوان دارت دي زوبيراسيون فيها واحد تيفيا كوليكتي ديال 400,000 درهم و تيفيا ريكوبيرابل ديال 800,000 درهم. حنا بغينا نحسبوا الصول ديال التيفيا اللي غادي نديكلاريوه في جوان. دونك هذه غير باش تفهموا مزيان كيفاش كنستعملوا هاد الريغولاريزاسيون. يعني الصول تيفيا او تيتر دو موا جوان كيساوي تيفيا كوليكتي هذه غير زدناها ما كايناش في المعطيات القبائل يعني باش نفهموا كيفاش كنحسبوا الصول ديال تيفيا. عندنا التيفيا كوليكتي هي 400,000 درهم عندنا تيفيا ريكوبيرابل 80,000 درهم عندنا الريغولاريزاسيون حسبناها هنايا 120,000 يعني تيفيا كوليكتي ناقص تيفيا ريكوبيرابل زائد الريغولاريزاسيون خرج لنا 440,000. كو كان عندنا مثلا الكريدي دو تيفيا كون كان عندنا فغادي نقصوه يعني غادي نحسبوه عادي ولكن هنا ما عندناش كريدي دو تيفيا ما تكرهناش. اوكي دونك غادي نبداو هاد البروراتا شنو هي اللي كتاثر هي لارتيكل 104 ديال الكود جينيرال دي زامبو 2020. Lorsqu'une entreprise réalise à la fois des opérations soumises à la TVA ou exonérées avec droit de déduction et des opérations exonérées sans droit de déduction ou situées en dehors
du champ d'application de la TVA. هي اللي قلت لكم هنايا فاش كتكون واحد l'entreprise كدير des opérations اللي داخله فيهم TVA exonérée avec droit de déduction, les opérations exonérées sans droit de déduction, les opérations qui كيكونوا imposables ou des opérations qui كيكونوا hors champ. Donc كيكونوا فيها واحد les opérations soumises à la TVA كيكونوا داخلين في التيفيا. تما بغينا نحسبوا التيفيا récupérable فكنشدوا البروراتا هي اللي كتساعدنا اننا نحدوا التيفيا récupérable. Il est déterminé par l'application d'un coefficient appelé prorata. يعني باش نحدوا هاد التيفيا récupérable كنحتاجوا واحد الكوفيسيون اللي هو سميتو البروراتا كيكون واحد النسبة مئوية. On parle alors d'une récupération partielle de la TVA. كنهضروا تما على واحد الريكوبيراسيون ماشي توتال ولكن بارسيال غير بواحد النسبة. دونك هاد البروراتا شنو كتساوي؟ البروراتا كتساوي النيميراتور على دينوميناتور. النيميراتور في الماتيماتيك كنسميوه هو البسط والدينوميناتور هو المقام. دونك هاد النيميراتور شنو كيساوي؟ كيساوي الشيفر دافير سومي على TVA كيكون TTC يعني اللي داخل في الTVA اللي كيكون امبوزابل يعني كيكون TTC زائد les chiffres d'affaires exonérés avec droit de déduction ou chiffre d'affaires réalisé sans suspension de la TVA زائد TVA fictive. هاد TVA fictive غادي نقول لكم شنو هي غير نكملوا العلاقة كاملة. dénominateur كيساوي numérateur زائد chiffre d'affaires hors champ زائد chiffre d'affaires exonéré sans droit de déduction. Donc هنايا في النيميراتور كيكون عندنا لي زوبيراسيون اللي كيكونوا داخلين في التيفيا واللي كيكونوا يقدروا يخلصوا التيفيا وعندهم الدغوا ديدكسيون. اللي كيكونوا في المقام ما كيكونش، اللي كيكونوا في الدينوميناتور ما كيكونش عندهم الدغوا ديدكسيون بحال الشيفر دافير اور شون الشيفر دافير اكزونيري سون دغوا ديدكسيون. زائد هادشي كامل اللي هنايا كنزيدوه في الدينوميناتور. من طبيعة الحال غادي نشوفوا واحد ليكزامبل اللي هو تري امبورطون باش نفهموا هاد ليكزامبل اللي فيه هادشي. قبل ما ندير لكم هاد ليكزامبل قلت لكم TVA fictive. TVA fictive شنو هي؟ celle qui correspond au chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction et au chiffre d'affaires réalisé suspension de la TVA et dont paiement n'est pas exigé. هاد الTVA fictive هي بحال ما محسوباش لحقاش شنو داخل فيها. يعني الا بغينا نعرفوا التيفيا فيكتيف شنو كتساوي، هي الشيفر دافير اكزونيري افيك دروا ديدكسيون و الشيفر دافير رياليزي سسبونسيون. كيف ما كتلاحظوا يعني حنا عندنا دي زوبيراسيون اكزونيري ولكن عندهم الحق يرجعوا التيفيا، ولا ديك الشيفر دافير اللي كنديروا له سسبونسيف بحال مثلا في ليكسبور. فاش كنجمعوهم كنسميوهم هادو بجوج هما TVA fictif. Cette TVA est dite fictive car elle n'existe pas réellement. Elle n'est pas facturée ou collectée. يعني هاد TVA fictif راه ما دخلاش اصلا ما كايناش، يعني هي ماشي ريال. واخا هي دخلناها TVA ولكن مولاها كيرجع كلشي ديالو، او كنسميو الشيفر دافير رياليزي سسبونسيف. هنايا اصلا ما كتكونش التيفيا، كنوقفوا ديك التيفيا. دونك حيت في هاد التيفيا فيكتيف ما كتكون لا تيفيا فاكتوري لا كوليكتي، ولا ما كانت لا كوليكتي لا فاكتوري فراه ما كتسماش تيفيا puisqu'elle correspond à des opérations exonérées ou réalisent en suspension de la TVA. دابا اذا عطاوكم شنو كنستنتجوا في ديك العلاقه قلت لكم تيفيا فيكتيف هي الشيفر دافير avec droit de déduction زائد شيفر دافير سسبونسيف. هادو كاملين هادو بجوج كيتسماو هما TVA فيكتيف. يعني اذا كانت عندنا هنا 500 وهنا 500 فالتيفيا فيكتيف هي 10000. هذا غير اكزومبل باش تفهموا التيفيا فيكتيف. عندنا رومارك امبورطون عاد ندوزو ليكزومبل. البروراتا représente en quelque sorte pourcentage que représente le chiffre d'affaires ouvrant droit à déduction par rapport à la totalité du chiffre d'affaires. دونك هاد البروراتا شنو هي؟ كتكون هي واحد البورسونتاج اللي كتمكننا نضربوه في الشيفر دافير ديال التيفيا نعرفوا شحال عندنا الحق اننا نرجعوا من ديك التيفيا. البروراتا اي كومبري اونتر 0 اي 1. هنايا باش ما نطولش الفيديو بزاف، البروراتا دائما كتكون محصوره بين 0 و 1. هاد 0 يعني
0%، يعني 0%. هادي معروفة، يعني هي 0. عندنا 1 هي 100%، لحقاش هاد البروراتا راها بورسونتاج كوفيسيون. دائما وابدا غتكون البروراتا محصورة بين 0 و 1. اذا خرجت لك شي نهار بروراتا 2 3 4 فراك غير كتخربق. عندنا سو بروراتا نو سابليك كا la TVA, car la TVA affectée indifféremment à la totalité de l'activité de l'entreprise. غادي نشوفوا هذا l'exemple غتفهموا البروراتا très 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 simple. Donc, calculer le prorata et de la TVA récupérable le croissant doré est une boulangerie-pâtisserie qui a réalisé pendant l'année 2019 un chiffre d'affaires كومبوزي. فوالا عندنا واحد الباتيسري، كيف ما كتعرفوا الباتيسري كيصاغبوا الخبز والكاطو البتي بان اكسيتيرا الحلويات، كيحقق دي شيفر دافير لي كومبوزي ديال الخبز 0.6 مليون درهم، وكيحقق لنا في لي فونت ديال الكاطو كيحقق 1.8 مليون درهم تي تي سي. فوالا غير من هنا يمكن لك تعرف شنو هما اللي اكزونيري واللي ماشي واللي امبوزابل. دونك الكاطو امبوزابل باسكو ها هو كي خصك تكون عارفه الكاطو ديما امبوزابل. وعاد زدنا هنايا واحد التلميح بلي راه تي تي سي، هاد المونطو هذا تي تي سي يعني داخل فيه التيفيا. عندنا البان كيكون اكزونيري ما داخلش فيه التيفيا. دونك في 2020 هاد البولونجري باتيسري il acquiert deux fours au prix de 80,000 dirhams hors taxe chacun. يعني شرات لنا واحد جوج ديال فران فور هو فران، شرات لنا جوج ديال الفرانات وكل واحد كيدير 80,000 درهم، شراوه اور تاكس. دونك جوج غادي يكونوا 160,000 درهم اور تاكس. اوكيل سابليك اون تيفيا ديال 20%، التيفيا اللي خلصوا على هذا الفران وهي 20%. à quelle déduction a droit l'entreprise si les deux fours sont utilisés indifféremment pour la cuisson de pain et de gâteau. حنايا هاد لونتربريز غتشري لنا هاد الفرارين بجوج وغتستعملوهم بجوجهم في الخبز وفي الكاطو، يعني كل مره وشنو غادي يخرج لنا هاد الفران، يعني شحال من حقها ترجع ديال التيفيا. دونك هنايا خصنا نحسبوا التيفيا البروراتا. الا لاحظتوا ما جبدلكش الحس البروراتا هنايا، فيعني خصك تحسب بروراتا. يعني قال لك هنايا شحال لونتربريز عندها الحق انها ترجع من التيفيا، وما قالكش كالكولي البروراتا ديريكتومون، ولكن خصك تحدد البروراتا. quelle charge représente l'achat de ces deux fours pour l'entreprise. يعني فاش غادي نحسبوا شحال المونطون اللي يمكن لا ترجعوا هاد لونتربريز غادي نحددوا لي شارج ديالها، يعني شحال تقاموا عليها هاد الفرارن. notons que les pains exonérés sans droit de déduction. فاش droit de déduction. Le gâteau imposable avec droit de déduction. Puisque les deux fours sont utilisés à la fois le pain ou le gâteau, TVA récupérable dépend du prorata à appliquer. Ce prorata est calculé sur la base ديال données 2019. حنا قلنا عندنا هاد لي دو فور غادي يستعملوهم في الخبز يخرجوا منه الخبز والكاطو باش نحسبوا التيفيا ريكوبيرابل، خصنا نحددوا البروراتا. فوالا كوم فو فويي عندنا النيميراتور كيساوي الشيفر دافير سومي على تيفيا. شنو هو؟ عندنا هو ديال الكاطو، وهذيك الكاطو عندنا قلنا ب1.8 مليون درهم. عندنا الدينوميناتور فيه النيميراتور يعني هاد 1.8 زائد الشيفر دافير ديال بان اللي هو الشيفر دافير اكزونيري سون دروا ديدكسيون، يعني البان راه سون دروا ديدكسيون، يعني 1.8 زائد 0.6. وباش كنحسبوا البروراتا كنديروا النيميراتور مقسوم على الدينوميناتور، يعني 1.8 مقسومه على 2.4 فكتجينا 0.75. هاد 0.75 هي 75%. دونك غادي نحددوا شحال غادي يخلصوا التيفيا يعني الكامله شحال غادي يفيرسيو ديال التيفيا. قلنا هاد لي دو فور جوج ديال الفرارن كيديروا 80,000 درهم للواحد، نضربوهم في جوج باش نعرفوا الثمن ديالو كامل هي 160,000 درهم مضروب 0.2 اللي هو الطو نورمال ديال التيفيا. دونك غادي يفيرسيو 32,000 درهم وغادي نحسبوا تيفيا ريكوبيرابل اللي غتكون هي 32,000 درهم ديال تيفيا توتال
التيفيا اللي خلصوها مضروبة في بروراتا اللي 0.75 كتعطينا 24,000 درهم. دونك هاد لونتربريز ولا هاد البولونجري باتيسري عندها الحق ترجع 24,000 درهم. غادي ندوزو دابا نحسبو لي شارج شحال غادي يتقامو عليها. دونك المونطون فيرسي الفورنيسور فاش انا غادي نشري من عند ديك الفورنيسور ديك البولونجري فاش غتشري من عند ديك الفورنيسور الفرارن غتفيرسيلو 192,000 درهم. بوركوا هنايا داخله 160,000 درهم اور تاكس زائد تيفيا اللي هي 32,000 درهم. تيفيا ريكوبيرا فاش غتبغي ترجع التيفيا ديالك غترجع منها غير 24,000 درهم. دونك حنايا فيرسينا 192 وغادي نرجعو 24,000 درهم. لي شارج لهاد البولونجري شحال غادي يكونوا 192 ناقص هاد تيفيا ريكوبيرابل غتخرج لنا هي هادي بري تي تي سي ديال 192,000 درهم ناقص تيفيا ريكوبيرابل غتساوي لنا 192,000 درهم ناقص 24,000 درهم كتعطينا 168,000 درهم. دونك هاد البولونجري غيكون عندها في الشارج غيتقاموا عليها هاد الفرارن 168,000 درهم. سي توسي اوتر ميثود يعني واحد الطريقه اخرى يمكننا نديروها. عندنا البري اور تاكس اللي هو 160,000 درهم 80,000 درهم زائد 80,000 درهم ديال جوج ديال الفرارن زائد 8,000 ديال تيفيا نون ريكوبيرابل. كيفاش حددنا هاد 8,000؟ درنا 32,000 درهم ديال 32,000 درهم ديال تيفيا توتال ناقص تيفيا ريكوبيرابل كتعطينا 8,000 درهم. دونك كتخرج لنا 168,000 درهم ديال لي شارج. دونك جو طاغيتي سي ساليت هاد الشابيتر 2 ديال تيفيا. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد البارتي وهي بسيطه غير ركزوا معاها. دونك الفيديو القادم غادي ندير معكم تي دي فيه البروراتا فيه لي زوبيراسيون امبوزابل اللي ماشي امبوزابل باش ندربوا على هاد لي زوبيراسيون. كاين اوسي كيفاش نحسبوا السول ديال تيفيا. دونك ما تنساوش ابوني لايك ولا ديسلايك كومونتير سي نيجاتيف سي بوزيتيف والله يسهل عليكم.